أحياناً في انتظار ساعة أحاول أن أهيئ عملاً في هذه الساعة. أيام تأتي من مدينة في أوروبا إلى دمشق عن طريق حلب، في انتظار ساعة بمطار حلب. ساعة هي يمكن أن تقوم بعمل، بتأليف، بكتابة موضوع، بمطالعة موضوع. فالبطولة أن تستغل الوقت. لذلك في مفهومات حضارية لها أصول في الإسلام كبيرة جداً. مفهوم الوقت، وسارعوا. المسارعة تعني أن الوقت يمضي، وسابقوا. المسابقة تعني أن الوقت يمضي. بادروا بالأعمال الصالحة، فماذا ينتظر أحدكم من الدنيا؟ هل تنتظرون إلا فقراً منسياً؟ فجأة الأسعار ارتفعت، النشاطات ضعفت، في زراعات استؤصلت، ثمن الوقود أعلى من أرباح المشروع كله صار. هذا فقر منسي فجأة. يعني قلت من أيام أن ارتفاع الأسعار 10 أضعاف في شيء مفتعل بالعالم غير طبيعي. هو بالمنطق السليم ترتفع الأسعار 10 أضعاف بإحدى حالتين: أن يزداد المستهلكون 10 أمثال، أو أن تقل المواد إلى العشر. أما لا المواد قلت ولا البشر ازدادوا بهذه النسبة، فلماذا كل شيء ارتفع إلى 10 أضعاف؟ هل تنتظرون إلا فقراً منسياً، أو غنى مطغياً، أو مرضاً مفسداً، أو هرماً مفنداً، أو موتاً مجهزاً، أو الدجال فشر غائب ينتظر، أو الساعة والساعة أدهى وأمر؟ لذلك أحد مقومات التكليف أنه أنت أعطاك الله الكون، كل شيء في الكون ينطق بوجوده ووحدانيته وكماله، ثم أعطاك العقل كأداة لمعرفة الله عز وجل وفق مبادئه الثلاث: مبدأ السببية والغائية وعدم التناقض. ثم أعطاك الله الفطرة، مقياس نفسي يكشف لك خطيئتك. ثم أعطاك الشهوة كقوة دافعة. ثم أعطاك الاختيار كقيمة مثمنة لعملك. ثم أعطاك الوقت كغلاف لعملك. الوقت غلاف العمل. فيا أيها الإخوة، الإنسان بضعة أيام، كلما انقضى يوم انقضى بضع منه. الآن كل ذكائك وكل توفيقك وكل بطولتك وكل فلاحك في إدارة الوقت. والسورة الأصل في هذا الموضوع هي سورة العصر، هي سورة الوقت. الله عز وجل أقسم، وإذا أقسم الله بشيء فهو بالنسبة إلينا شيء عظيم. يعني الوقت هو كل شيء عندنا، بلا وقت ما في شيء. قال تعالى: والعصر، أقسم بمطلق الزمن. لمن أقسم؟ لهذا الإنسان. من هو هذا الإنسان؟ هو زمن. أقسم الله بمطلق الزمن لهذا المخلوق الأول الذي هو في حقيقته زمن، فقال له: والعصر. جواب القسم: إن الإنسان لفي خسر، خاسر. كم تركوا من جنات وعيون. شوف، تجد الإنسان يسعى ويجتهد ويسهر الليل ويعمل في النهار ويخاصم ويتزلف ويرجو ويتضعضع ويعترض أحياناً ويتوسل، إلى أن اشترى هذا البيت، زينه، اشترى مركبة، ثم اشترى مزرعة. حينما يأتيه ملك الموت
ينخلع قلبه من كل شيء إلى لا شيء، من 400 متر مع إطلالة ومركبتين، عدة مراكب على الباب، ومكتب تجاري فخم، وطعام نفيس، ومكانة اجتماعية عالية، وسهرات ونزهات ولقاءات، ويعني سفر سياحي إلى قبر. بربكم والله أتكلم بالواقع، أنا في عندنا مقابر بالشام، لك ادخل إلى إحدى المقابر ظهراً وانظر كيف يأتي الميت في نعش. هذا كان إنسان، كان له غرفة نوم، في حمام بالبيت، في زوجة، في أولاد، في بنات، في أكلات بيحبها كثير، له علاقات اجتماعية طيبة، له أذواق عالية، مجمع خبرات متنامية، بكفن. انظر إلى القبر، إن في الموت موعظة، بل الموت أكبر موعظة. والله مرة شيعت أحد الإخوة الكرام حينما وضع في القبر، والله يا أيها الإخوة ما وجدت على وجه الأرض أعقل ممن يعد لهذه الساعة التي لا بد منها. أحد علماء دمشق حدثني أحد إخوانه المقربين اشترى قبر قبل 5 سنوات بالدحداح، وكان يزور هذا القبر كل خميس، يزور قبره. هذا ليس تشاؤماً، هذا منتهى العقل. حتى أحد الصالحين حفر قبر في صحن بيته، كان يضطجع فيه كل خميس ويقرأ قوله تعالى: رب ارجعوني لعلي أعمل صالحاً، فينهض ويقول: يا نفس قومي لقد أرجعناك. نعم، أنا والله بتمنى أنت طالب مدرسة وطالب جامعة وعندك عمل وعندك أولاد، ما في مانع، الموت لا يعيق عملك. أنا بذكر مرة بمطار بأمريكا وجدت شريط متحرك، على يمينه حاجز وعلى يساره حاجز. طبعاً الطريق طويل، فهذا الشريط وضع كي يسهل على المسافرين الحركة في المطار. وقفت عليه ماشي، أعجبني، أنا واقف لكني ماشي. سرت عليه سرعة مضاعفة، أسير على شريط متحرك، وعن يمين هذا الشريط حاجز وعن يساره حاجز. كيف لمع في ذهني أن هذا الشريط المتحرك مع الحاجزين يشبه التفكر بالموت، بمعنى أن التفكر بالموت يدفعك إلى الله بسرعة أسرع، ويمنعك أن تعصي الله في حاجزين، يسرع الخطى إلى طاعة الله ويمنع من معصية الله. من هنا قال عليه الصلاة والسلام: أكثروا ذكر هادم اللذات، أكثروا ذكر هادم اللذات، مفرق الأحباب، مشتت الجماعات، عش ما شئت فإنك ميت، وأحبب ما شئت فإنك مفارق، واعمل ما شئت فإنك مجزي به. الميت حينما يموت هكذا ورد في بعض الآثار: ترفرف روحه فوق النعش، تقول: يا أهلي يا ولدي لا تلعبن بكم الدنيا كما لعبت بي، جمعت المال مما حل وحرم، فأنفقته في حله وفي غير حله، فالهناء لكم والتبعة علي. والله يعني أعرف مجموعة كبيرة جدا من القصص تعد مأساوية. أطلعني أخ من إخواني الكرام على بيت بأشهر مصايف دمشق، قال لي: تعال انظر هذا البيت، ما شاء الله، بالتعبير الذي يستخدمه من يعمل في هذه الحرفة، بر وبحر، صالونات، شرفات، إطلالات جميلة، غرف نوم متعددة، غرف استقبال، مطبخ كبير يساوي بيت صغير، المطبخ وحده. قال لي: صاحب هذا البيت
يتمتع بأذواق عالية جدا جدا، وكل شيء أفضل شيء، كل مادة أحسنها، كل جهاز أفضله. قال له: أنا إن شاء الله سأنقل الأغراض إلى البيت يوم الخميس، لكن أحتاج إلى منظم كهربائي، أمن لي هذا المنظم. قال لي: والله هيأت له إياه. الخميس ما أجا، الجمعة عطلة، اتصل السبت، سمع بالبيت ضجة مو طبيعية، ردت على الهاتف امرأة، قال لها: أختي شو صار بالنقلة تبعكم؟ قالت له: مرحوم، مات المرحوم، مات صاحب البيت، مات يوم بده يستلمه. من هالقصة في معي عشرات. وين ماشي؟ دروس، خذ دكتوراه، أسس معمل، بس لا تنسى في موت، لا تنسى في آخرة، لا تنسى في حساب، حساب عن مالك من أين اكتسبته وفيما أنفقته، عن عمرك ماذا فعلت به، عن شبابك فيما أفنيته، عن مالك كيف أنفقته. اسأل. الموت لا يمنع العمل. إياكم أن تفهموا مني أني أدعوكم إلى القعود. الصحابة الكرام كانوا يقدمون أعمال مذهلة، لكن وفق الاستقامة. الموت يمنعك أن تعصي الله، الموت يجعل أهدافك نبيلة. فالإنسان بضعة أيام، كلما انقضى يوم انقضى بضع منه، وما من يوم ينشق فجره إلا وينادي: يا ابن آدم أنا خلق جديد وعلى عملك شهيد، فتزود مني فإني لا أعود إلى يوم القيامة. الآن هذا الوقت الذي هو أنت، هذا الوقت الذي هو رأس مالك، هذا الوقت الذي لا تملك أثمن منه، هذا الوقت الذي هو وعاء عملك، كيف تنفقه؟ أيام يعني أمر بقرية جالسون على أحجار أمام البيت، بمر شخص طلع فيه، بيجي الثاني بيطلع فيه، ساعتين ثلاثة أربعة. والله يا أخوان، والله في عنا خطأ باستهلاك الوقت يفوق حد الخيال. كلام إن الله كره لكم قيل وقال، وكثرة السؤال وإضاعة المال، جلسات مديدة. ما جلس قوم في مجلس لم يذكروا الله فيه إلا قاموا عن أنتن من جيفة حمار. لكن مرة اسمع ماذا يقول هؤلاء، كلام سخيف. إن الله يحب معالي الأمور ويكره سفسافها ودنيها. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وما من قوم يجلسون مجلساً يذكرون الله فيه إلا غشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. الوقت هو أنت، إياك أن تنفقه إنفاقاً استهلاكياً. معنى إنفاق استهلاكي يعني قاعدين أكلنا، شربنا، نمنا، سهرنا، انبسطنا، أضحكنا للساعة 2، نمنا، فإن ثاني يوم ذهبنا إلى العمل، وبالعمل ربحنا وأكلنا وشربنا ونمنا. بتقدر تستيقظ كل يوم كاليوم السابق على طول؟ مستحيل، مستحيل، وألف ألف ألف مستحيل.